Hi guys، كيف حالكم؟ تمام؟ طبعا معكم مس فراولة من قناة مس فراولة. طبعا آسف على السحب حق أمس اللي كان عندي حفل تخرج عند أهل أبويا. راح ندخل متجر باور نشوف إيش اللي بشتري، حق إذا في بشتري حق بلوفر فيورا وتيشيرت فيورا. فيلا نبدأ. Okay نبدأ، نكتب هنا متجر باور. Okay يما متحمسة، أول مرة بشتري هذه الشنطة، وكمان حق الهود حق الفيروس، بس مرة فرحانة يا جماعة، أول مرة. Okay راح ندور بشتري حق هودي كنستكا وحق فيروس الهودي هذا حق تيشيرت كنستكا بشتري كمان، بس يجنن مرة. يا رب يا رب الله يسوي. قبل ما يخلص الكمية 130 حلو. راح اشتري لي عيون، شو يقولون لي نزل مع عمر عموري، لا بسم الله يا ربي العيون عموري. راح اشتري هذه انا ونضف السلة. Yes ضفناها للسلة. ودحين راح نروح للهودي. الهوديات يا رب يكون هودي فايروس موجود، إذا مو موجود yes يا جماعة الخير، يما مرة فرحانة بشتري الهودي. يا لا لا مدري والله أول مرة نفذت كمية، نفذت كمية، يما خلاص بشتري حق أبو نوح إذا كذا، بشتري حق أبو نوح إذا كذا، إذا ما في أبو نوح. الله يا رب يا رب يكون الكمية دقيقة. إذا ما في اشتري حق روب، وإذا ما في حق روب نشتري أشياء ثانية. يما الحمد لله yes. دقيقة أضيف إلى السلة، حط الكود حقكم B7. أيوة دقيقة خليني أعبي. دقيقة بشوف السلة كم أنا معبيتها. قول يا رب على حسب فلوسي. يلا بسم الله. يما 300. يا ربي المصحف حق فارس كم ما في buy code. يما بشتري حق كود. اسكت اسكت دقيقة، حق مستكة مستكة الشنطة يا أخي الطاقة تبي دقيقة. الإكسسوارات يما اشتري cover اللي الله يجنن. اشتري حق فيورا، اشتري مخدة. لا لا ما حبيت، لا حبيت حبيت، لا حبيت. يما أنا قاعد أتحقق بثواني ما شاء الله. دقيقة بتشتري دقيقة خلاص حق هذوك. طيب دقيقة هبلك حق فايروس إذا موجود. أنا أبيك اللي في السلة، في السلة. أنا راح نجيب تيشيرتات، يا رب يا رب يا رب يكون حق فايروس موجود. حق فايروس ما نزلوه، غريب ما نزلوه. الحمد لله إني لحقت حق مستكة وحق عموري، الحمد لله. يما حق تكسبين وش يما دقيقة راح نحط ستيكرات، بحط sticker لجوالي لآيبادي. بسم الله. دقيقة دقيقة يما ايش هذا؟ اضغط على ايش؟ sticker شعارات فريق باور. دقيقة ما عندي فيلا. يما دقيقة ايوه ما عليكم من الشبكة. شونغ بونغ لا احسها حق شونغ بونغ. لا بشتري شعارات حق طالع حق باور. والله كان وهذه اللي عبيتها في السلة. وبعدين.